من نوفمبر اللي فات وانا كنوجد في هاد لا كوليكسيون وبحكم انني كان عندي بزاف ديال لي بروجي في نفس الوقت وكنت خدامه في بزاف ديال الحوايج اون ميم طون حاولت فريمون نصوب لا كوليكسيون من قبل ونفكر لها مزيان ومن بعد افيك لو طون بقيت كنقول شنو غنقدر ندير في هاد لا كوليكسيون وفكرت بانني درت واحد يعني ان فواياج لازي مشيت لوريون مشيت لهذا قلت علاش ما نديرش اون كوليكسيون اللي كتشبه داكشي اللي جو مشي انسبيري منه اللي هو باغ اكزومبل لازي درت لي كيمونو دبي تو سكي اورينتال جي في ديك لي روب اللي فيهم لي مانش محلولين سي فري كو سي اون كوليكسيون هي ان بو اوزي ماشي اوزي اللي تري مودرن سي اون كوليكسيون اللي كتشبه اللي لحد جوي يعني سي اون كوليكسيون اللي بغينا نزيدو بها الخدام يعني ما نبقاوش دايرين غير لي كاب اي كو خاصني ندير اون سيلويت كومبليت اي كلا كانت اون سيلويت كومبليت اي يافي ميم لي شوسور ديال زيلا زيلا روسي اللي ديال زينب العروسي اللي تحيه ليها اللي دارتهم سبيسيالمون بور لو ديفيلي اللي لحد جوي C'est juste magnifique. Quand tu m'as dit à quel chier, quand tu lui as keep going, là, non, finalement, je suis ravie. Collection zoué ou non? On a manqué un match bizarre, fashion bizarre. Mais là, ça me chauffe tellement. Donc, je zoué ou non? Donc, je simple. On est là pour parler à la place. Zama, voilà, on a besoin de nous remercier de notre grande expérience ou alors. Donc, on a dit pas, pour la supporter, parce que vous êtes le Maroc, je suis très heureux de vous voir. Le Maroc, c'est le Maroc, Valina. كنرحبوا بالضياف دونك هذا هو لو رول ديالي باش جيت ليهم الكوليكسيون ديال ليلى واعره تري فريش هادشي كيعجبني ديما عند ليلى ديما كتجيب واحد لا توش اللي واحد شويه مختلفه على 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 المصممين الاخرين وتبارك الله عليها فوالا دونك غاديه وكتحط سميتها وراها غاده اوجوردي الحمد لله سي لا ميزون ال اش وكنقول لها تبارك الله عليك فخور بك جدا شو ثالث ديال المصممه ليلى حديوي انا فرحانه بزاف اللي جيت شاركت معاها الفرحه ديالها اليوم وكنقول لها الله يوفقك تبارك الله مبدعه واللي مزيان في ليلى هو انها كل مره كتذكرنا يعني ما كتخليناش نساو لا مارك ديالها وهذا كل موسم كتخلينا نشوفوا الجديد ديالها فكنقول لها الله يوفقها